احنا اخذنا اسبوع بوت كامب، كان جدا مفيد. اذا اتكلم عن نفسي عن البزنس موديل، صار في عندي بعض التغييرات، يعني محضر الكلام اللي بقوله، وواثق من البيتش وواثق من البروجكت، مو نيرفس. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وياكم المهندس عبد الله عبد الرضا، حياك الله. مؤسس مؤسسة CNC Spot Projects and Products. توكل على الله. طبعا في البداية أنا ميكانيكال انجينير وعندي ماجستير في الميكانيكال انجينيرينج، ولكني في نفس الوقت نجار ولد نجار ولد نجار، فعندي شوية حمية ويا الخشب. لهذا السبب أنشأت CNC Spot. CNC Spot عبارة عن ورشة نجارة احترافية تستخدم أو تعتمد بشكل أساسي في عملها على CNC ماشينز، آلات التحكم الرقمي. في CNC Spot نقدم 4 أنواع من الخدمات: خدمة تنفيذ المشاريع الخشبية، خدمة صيانة الأعمال الخشبية، خدمة النقش والحفر الآلي، الخدمة الأخيرة صناعة المنتجات، البروتوتايبنج. يعني في CNC Spot اعتمادنا الأساسي على إنتاج المنتجات المتميزة. في عندنا مثل ما يقولون فيجن إن احنا نتميز. كمثال يعني أنا لو أطالع هني في الخشب أقدر أطلع عيوب فيه. على كل بلغت الإيرادات في الثلاث الأشهر الأخيرة بمعدل 6000 دينار بحريني شهرياً. طبعاً إحنا من جون 2020 موجودين في السوق، ولكن قبلها كنت مع الوالد في بعد ورشة نجارة أبحث عن مستثمر يساعدني في نقل الهوية الخليجية في الصناعات الخشبية إلى العالمية. هذا اللي عندي، تشرف بأسئلتكم. أنت بديت تتكلم عن الأداء المالي بس بعدين اختصرت، فممكن بس تعطينا شوي نبذة عن الأداء المالي للنشاط؟ طبعاً إذا بتكلم عن الأداء المالي كأفرج شهري في الثلاث الأشهر الأخيرة، هذا المبلغ 6000 دينار شهرياً. هذه إيرادات. كم التكلفة التقديرية لنشاطك شهرياً؟ التكلفة التقديرية تقريباً في حدود 3500 دينار، من أجار، من اوبريشن كوست، من ماتيريال كوست. قد ايه عندك كاباسيتي؟ هلا انت عندك CNC ماشين 20000 دينار. 20000 من 6 إلى 20000. 20. بعدين بدك تزيد مكنتين. كيف عم تجيب زباين؟ طبعاً أنا موجود في السوق من 2013 مع الوالد، ولكن الوالد يعني فضل إنه يتم ورشة نجارة تقليدية، فأنا تفرغت من 2020 في CNC Spot. أنا أعتمد بشكل أساسي على الورد اوف ماوث. هل حاولت يعني تستخدم تقنيات أكثر، يعني مثلا 3D printers؟ عندي الخبرة في ال 3D printing، ولكن ما يخدمني في الخشب. بس انت عم تعمل سوفت وبلاستكس، ما هيك؟ سوفت وبلاستكس، ماشينينج مو بروتوتايبنج. فهمت، بس فيك تعمل ماشينينج للبلاستيك او فيك تعمل أنا كبداية للبلاستيك؟ أول ما ابتديت في 2020 كنت مبتدي بس ماشينينج سيرفيسز، وكنت ناوي أروح على الماشينينج سيرفيسز بشكل منفرد. لكن حاجة السوق أول شغلة، ثاني شغلة يعني أنا كان في بالي لازم الخشب نعطيه أهمية أكبر. حالياً اللي موجودين في السوق يعني ورش، خلنا نقول النجارة تقليدية وأقل من تقليدية. يعني أنت تعطيه الصورة تقول له تعال سوي ريفيرس انجينيرنج، ما يسويها لك بالطريقة اللي أنت تبغاها. أكيد. على هذا أقل تقدير. فحابين نسوي شوية نقلة نوعية إلى النجارة في البحرين. يعني أنت زباينك نوعيتهم يكونون هم ورش النجارة ولا تعامل؟ هذا نوع من الزباين. في ورش نجارة، في أصحاب مطاعم، في مكاتب هندسية. وهل لك يعني قيمة مضافة في التصاميم؟ طبعا حاليا. هل تضيف قيمة على المشروع؟ حاليا ديزاين؟ حاليا القيمة المضافة تكون بالدسكشن. يعني كمثال أنا يجوني بعض مكاتب الهندسية، المهندسات يجوني ديزاين، تحط لي مثلا فيك دور، فيك ويندو، فيك زين، انا اقدر اسويها دور ويستفاد منها از ستورج. في هذه الامور يكون لي تدخل فيها، ولكن كديزايننج 3D ديزايننج لحد الان ما سويتها، بس يعني خطه مع التوظيف نحتاج ان احنا نضيفها. شنو حجم استثمارك الى الان في النشاط، وشنو الاستثمار المبالغ اللي دفعتها يعني واللي تبحث عنه؟ اذا بتكلم عن المبالغ اللي دفعتها من اوبريشنال كوست والبيرن امبيريال، يعني تقارب 40,000 دينار. بس الكابكس الاكويبمنت اللي عندك حاليا اذا كفاليو الى الاكويبمنت اللي موجوده حاليا يمكن 15,000 دينار. والاستثمار اللي تبحث عنه 50,000. احتاج الى توسعه الورشه، اوبريشنال كوست حق
حق موظفين واحتاج الى اكويبمنت. وبتعتبر انه الديماند موجود؟ الديماند موجود، يعني انت هلا عم تشتغل تقريبا اقل من تقريبا شيء 25% من الكباسيتي. بالضبط، اي بالضبط. الديماند موجود. انا تارجتد كاستمر من هذه التوسعه هم الشركات الكبيره، الهوتيلز. من ضمن الخدمات اللي نقدمها خدمه الصيانه، وغالبا الصيانه في الخشب تكون بينتينج. فحاب ان انا يعني ما بقول اغير التارجتد كاستمر، انما اركز على الشركات الكبيره، المناقصات الحكوميه. وشو موقفك توصل للكباسيتي اللي عندك اياها اوريدي؟ طبعا انا حاليا الماشينز اللي عندي CNC ماشينز مقاسها 4x8. ال 4x8 تخدمني في النورمال سايز اوف شيت. انا احتاج الى جامبو شيت CNC ماشين بحيث انه تخدمني في الكابينت ميكينج. انا الحين شو هلا الديماند اللي موجود يعني ما بيتناسب مع اللي انت فيك تعمله بالمصنع تبعك هلا؟ لا، احنا نسوي الشغل هذا بس ك فينيشنج افضل، كسرعه اكثر. بس ليش ما بتركز على تعبي الكباسيتي تبعتك على الانفستمنت تبعك؟ انت هلا عم تشتغل على لو كاباسيتي. نعم. بدي بس افهم الاستثمار من بيبان ان شاء الله رح يكون مور ماركتينج او مور اكويبمنت احتاج ان تو اوبن دورز، يعني سيلز بيبل. سيلز؟ لا انا ما اعتمد في الماركتينج مالي على التسويق القصصي. اعتمد على الماركتينج مالي بشكل اساسي على الورد اوف ماوث والافيلابيلتي مالي. انا اعتقد يعني يعني انت صاحب حرفه ومتعلق فيها، فاحيانا الشخص لما يكون صاحب حرفه وعنده فيها شغف يفكر اخر شيء في النظره التجاريه، وهذا الشيء اللي انا ما قدرت اوصل له في كلامك. عندك خدمه تقدر انك يعني تحل مشاكل كثيره لكثير من الناس، لكن ما اعتقد انك وصلت لسوقك. القيمه المضافه مهمه، فحاول تضيف قيمه، وقد تكون مو فقط قيمه يعني انتاجيه، بس تكون قيمه معرفيه. اصلا عندك الليجاسي، عندك التاريخ، عندك البابا، يعني خليك ليدر، صير ليدر في ذي المجال. خلي يكون عندك يعني هذه السيناريو واضح في ذهنك، ان الناس لما تتكلم عنك شنو الرساله اللي لازم توصلها. يعني ما بعتقد مشروع بيبان ملائم لك هلا. اذا بس بدك ايكوبمنت، في غير مشاريع، في تمكين، في لونز، في جرانتس مشان ايكوبمنت. بدك تركز على تعبي يور اكزيستنج كاباسيتي اول شيء. ان شاء الله. ان شاء الله. مشكورين. موفق. شكرا. ان شاء الله. مشكورين. نايس. بس مثل ما قلنا له يعني اعتقد يكون he has 75% unused capacity. He has to focus on marketing and very important. يعني ما يسوي توسع لاجل التوسع. And I can say as an engineer, we like things, so we like to buy factories, equipment, etc. before focusing on the business as you said. But in this business, Anna, I think there is a missing link. Today, if you want to get something produced and you try to get it produced, you'll probably get 2 months, 3 months wait to get it produced. He mentioned the speed. And then he comes and he says he has 75% unutilized capacity. So there is something missing. في disconnect. في disconnect. صحيح ما وقع علينا الاختيار، ولكن كانت مقابلة جدا ممتازة. صحيح قصيرة بس مفيدة جدا. أتوقع البيتش ما كان فيه مشكلة. يمكن المشروع نفسه بحسب تقييم الجاجز في مرحلة مبكرة على الاستثمار. طبعا أنا خطوتي الجاية هي التوسعة. أنا أحتاج إلى هذه التوسعة، توسعة ضرورية تفتح لي أفق ثانية، تفتح لي مجال إضافي إلى مجالات العمل اللي أنا أعمل فيها. هو بغض النظر عن النتيجة سواء كانت باس أو فيل، في النهاية يعني كانت تجربة إثرائية جميلة.